لا لا لا. في حال زوجك ضربك كف؟ اوه، بضربه كفين. عصب وضرب. حياة مشاركة هي، عرفت؟ رجال وعصب. ايه، وانا مرة وبعصب. ضربك هذاك الكف. بضربه هداك الكف، وعلى قولته كفي بيلسع. بيقول لك ايدي إيه؟ بتلسع. ممنوع ممنوع. شو شو هاد؟ شو بتعملي؟ يعني ضرب؟ يعني ما فهمت شو هي، يعني انه اذا يعني جوزي بضربك واذا انا مرتك بتضربني، شو ما فهمت؟ عصب الزلمة يا رجال. إيه، عصب اضرب الحيط، شو عم تضربني يعني؟ ما فهمت. ممنوع. اصلا عندي ردة فعل من هالقصة، شو رأيك؟ ولا بحب حدا اشوفه عم بيضرب ولو قطة هيك. مين انت لحتى تملى يعني مين انت؟ شو انت بالنسبة لأي حدا كرمال تضربه وتمون عليه؟ ما فهمت. صح ولا لا؟ صح، اكيد انا شو عن تعصيب؟ أكيد شو ضد الضرب. المبرر انه عصبت يعني فقام ضربت؟ يروح يكسر ايده ويجي. وليه؟